يا مرحبا بصوت المطر والتباريك، ويا مرحبا باللي كتبنا كتابه. محمد يا ابن ابراهيم السعادة تبارك، عسى الفرح لك ينفتح دوم بابه. يا مرحبا بصوت المطر والتباريك، ويا مرحبا باللي كتبنا كتابه. محمد يا ابن ابراهيم السعادة تبارك، عسى الفرح لك ينفتح دوم بابه. يا زين زولك لابس البشت زاهيك، وابوك من الجوه من كل لابه. ابوك قرم للمراجل مضريك، وطيب المراجل منهج له سعاده. ويا السيدان كل سيدان تحييك، يا كاسب كلمة نعم في شبابه. يا الله يا سامع دعاء من يناجيك، يا علم حفظ اهتني في زفافه. يا الله يا سامع دعاء من يناجيك، يا علم محمد اهتني في زفافه. يا مرحبا بصوت المطر والتباريك، ويا مرحبا باللي كتبنا كتابه. محمد يا ابن ابراهيم السعادة تبارك، عسى الفرح لك ينفتح دوم بابه. يا زين زولك لابس البشت زاهيك، وابوك من الجوه من كل لابه. ابوك قرم للمراجل مضريك، وطيب المراجل منهج له سعاده. ويا السيدان كل سيدان تحييك، يا كاسب كلمة نعم في شبابه. يا الله يا سامع دعاء من يناجيك، يا علم محمد اهتني في زفافه. يا الله يا سامع دعاء من يناجيك، يا علم محمد اهتني في زفافه. تواصل مع المملكة 059 751 9341.